هو مو يريد عامل خدمة؟ يعني واحد يقدر ينظف ويسوي شاي، صحيح لو مو صحيح؟ صحيح. لعد شنو علاقة الشكل بالشغل؟ ما اعرف. هيجي شغلة ويا هيجي رجال ما اريدها. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. رايدين عمال، مو صحيح؟ تفضل استريح. ليش استريح؟ الى ان يجي سراس وتدخل المدير حتى يختبرك. يختبرني؟ هو رايد عامل خدمة لو رايد فضاء؟ والله هذه اوامر المدير. لا، انا ما اقدر انتظر. اي بصراحة، لان اكو 5 مكاتب رايدين عمال وانا لازم امر عليهم. حاول تستأذن من الشباب، واذا وافقوا ادخل قبلهم. ها؟ يعني هاي الشباب كلها تدور شغل؟ مثلك. الله بالخير. الله بالخير. انا مثل ابوكم. راح تقولي ليش مثل ابوكم؟ لان اني اشيب شيب راسي من القهر. وبصراحة انصحكم لا تتزوجون، ترى الزواج مضر بالصحة. اسالوني، اني عندي 4 جهال ما عندهم قرصة خبز، عمت عيني ومستدعي ينتظروني. اغض سرايا. ها؟ اغض سرايا. ها؟ اغض سرايا. بدي اسمع. يعني هطب قبلك؟ طب سرايا. الف رحمه على والديك، لو خليت قلبت. الحمد لله والشكر، الحمد لله. بعد الشباب عندهم مبادئ وغيره واخلاق، الحمد لله والشكر. حتى عامل خدمة هم ما نقدر نحصل. شنو رسبت بالامتحان؟ يا امتحان، انا ما ادري هذا المدير شو يريد بالضبط. زين، هي الاسئلة غير تنظف وتجيب شاي وتسوي قهوة؟ لا سالني على شاي، لا جاب طاري تنظيف، لا قهوة. لا شنو سالك؟ بس يبغوا على شكلي. ها؟ على شكلي؟ لو خوفني. تفضل عمو ادخل. مو عمو، انا اسمي.